الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يتلون حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل ورتل القرآن ترتيلا منه قليلا
قم الليل إلا قليلا قم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.